MC انهر، خلي يفرقونا عود رسول انسانية. لحظة اوقف خلي ارجع وين لحد ايام طفولتي، نشرب شربة رانا وباز واقعد بحضن حبوبتي، نلعب بالاتاري ماريو وطم خريزة وكل معتاد، نرجع نتفرج خماسي وسندي بيل وسندي باد، والمقطع طم المراية بالدوام عندنا كشخة، واللي يغلط على صفنا بحجارة نروح نفشخة، وتحط اللفة بجنطة وتخسرني لو اكلها، يما والله مو جوعان لكن تجبرني اكلها، اما الفرصة ما احكيها لما الوقت كله يفوت، وانا باقي ناطر دوري من اللخة على الحانوت، يمكن اكل لي كم عوده لكن عندنا فرحه وقيس، لما ناخذ 10 ماده ويجي يوم الخميس، الريوق ما اتحاكى ولا اذكر حكي كله، لما نعصر الليمونه على تشريبه باقله، وحابب اني اصحح فكره ورايد اعتذر من روما، على الغدا كل الطرق راح تدي الى النوم، على العشاء دبس وراش ومن بعدها تضيع بحسبه، من تنور وخبزه تطلع لما تيجي الخبزه مكسبه، وقت الجوع عندنا كليتشه ويا الشاي وهم نقوم بسكتاي وبسكتاي ونحط بنصها حلقوم، علج كولا وعلج بوبي اذكر لما عطره يفوح، وعندنا العلج ابو السهم بس دقيقه طعمه يروح، والمساحه ام الفراوله اما الريحه فيها تكتل، اقنع بنفسي واقول هالمساحه مو للاكل، نجيب مخاد وشراشف ويا اسفنجه نسوي خيمه، وكل من جايب اكله وياه حتى تكمل العزيمه، مهما العالم بيتطور يجي سبلته ويروح، لا تقنعني اكو نوم احلى من نوم السطوح، لما نهوس بالشارع لو منتخبنا فاز، او كنا لما نركض حتى نلحق لابو الغاز، كان بكل قلب محنة وبكل بيت شجرة ياس، وكلنا نفرح لما ناكل خبزة العباس، لما رمضان يهل ويحل اذان المغرب، كل من يركض على بيته من دون تعب ونفس، لما نعوف الاكل كله وناكل لبن ويا التمر، وانتحر على السفرة ويا شوربة العدس، لما يهل هلال العيد اقعد بحضن بيبيتي، لان بس هي الوحيدة اللي تدارين بعيديتي، بالزوراء كلها تلتم حتى نغني احلى الاغاني، والعيد عندنا يبقى صيدام والغدا بريان، مرة اذكر غيمة مطرت لكن مطرت على الجميع، عرب ويكران صافي ومسيح كنا بوقتها جان احساس عمر هالبلد ما يضيع، ما فرق بالطواف مطر بالارض جمعنا، يعني هالوطن ارضنا كنا عرب ومسيح، صافي او اكراد شبك او ازيد، ارجع من جديد اصيح انا من شيعتك.